قبل بداية المقطع أحب أقول لك إن هاي الطريقة تصلح للموبايل والحاسبة، ولا تنسون الاشتراك بالقناة وأترككم مع الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم محمد من قناة عراق بلس. طبعا اليوم جيتكم بشرح طلبوه بعض اصدقائي، هو كيف تغير اسمك قبل 60 يوم، هاي المهلة تنطيك اياها الفيسبوك. طبعا هنا اكو طريقتين راح اشرحهن بهاي الفيديو. الطريقة الاولى هو ان تروح لاعدادات الحساب. طبعا هاي فاتحاني على شكل متصفح مال الموبايل، انا مو شوي يصير الشرح اوضح. تروح على الاعدادات العامة، بعدها تروح على الاسم. طبعا مثل ما تشوفون هاي حساب بنية، راح اغير الاسم مالته. مثلا هو ينطيك اياها هاي ما يتغير. هسه مثلا مثل ما تشوفون، هسه نرجع مثلا هذا الاسم، هسه اقدر اغير الاسم، راح اغيره قدامكم وراح اكتب غير شي. مثلا هنا نكتب حسين، راح نطي مراجعة التغيير. هسه شو يقول لي؟ قال كلمة سر، راح ادخل كلمة سر مالته، راح نختار هاي ال style مال الاسم شلون تريد يطلع عين الناس، راح اخليه هيجي. راح نطي على حفظ التغييرات، ننتظر شوية. حفظ التغيير مثل ما تشوفوها غيره. هاي مو طريقة، هاي راح اغيره يعني قدامكم. هسه شو يقول لي؟ هسه ما يتغير، مو راح انا اروح على اضافة اسم بلغة معينة. مثل ما شفتوه هسه وين رحت، اضافة اسم او تغيير اسم مكتوب بلغة معينة. راح هسه وين تروح؟ عندك هاي الاسم الاول مزغرف، راح اغيره. مثلا هسه اسوي اسم مزغرف اخر، مثلا نكتب خلينا نصغر في الاسم. مثل ما شفتوا هاي الاسم راح اضيفه، مثل ما شفتوا تغير هاي الاسم، تغير اسم. هسه هاي الطريقة الاولى، غيرت الاسم راح اضفته باسم، هاي يسمونه اسم ثانوي. هسه تريد تغير الاسم الاساسي، الاسم الاساسي فيسبوك يخليك تغيره لو 3 مرات لو 4 مرات، بعدها ما تقدر تغيره. راح انت شو تسوي؟ تروح على تعرف على المزيد. مثل ما شفتوا هاي هنا يقول لك لا يمكن تغيير اسمك الان لان غيرته قبل 60 يوم. فراح شو تسوي؟ تروح على تعرف على المزيد، راح يروح لك على مركز المساعدة، راح هنا تروح على كلمة يرجى اخبارنا. انتظر، فتحت عندنا هاي الصفحة. هاي هنا راح ترسل لهم طلب انه تغير اسمك. هنا الاسم الاول مثلا اريد اراجعه، مثلا اكتب علي حسين عباس، مثل ما شفتوها كتبنا هاي. هنا شنو سبب التغيير؟ تعطيه خطأ في الطباعة. هاي الطريقة تقدر هم تأكد حسابك بيها تأكيد اسم. طبعا هاي راح شو تسوي؟ هنا يقول لك بطاقة هوية، إذا عندك هوية تنطيهم هوية، إذا ما عندك عادي همين فراح تخلي لهم هوية. هاي ما عليك، عوف هاي الخيار. راح شو تسوي؟ تعطيهم إرسال. هسه ما عندي هوية لا، فما أخلي هوية. يقول لك هنا شو تخلي إذا ما عندك هوية؟ خلي أي شيء، أي صورة عندك خليها، أو هوية عادية جيبها من نزلها من الإنترنت وخليها لهم. فراح هسه ننتظر. هسه فتح لك قضية الفيسبوك وانطاهم طلب. وين تروح تشوف الطلب مالتك شو صار بيه؟ تروح منا على البريد الوارد للدعم. هنا طلب تغيير اسم، مثل ما شفتوا هسه قضية مفتوحة، فتح لك قضية الفيس. هاي هسه تنتظرهم، تنتظرها فد يمكن يوم يومين، عاد يجيك رد من الشركة ويغير لك الاسم مالتك، يتغير الاسم مباشرة، يتغير الى هذا الاسم اللي خليته انت بهنا. هاي الطريقة الثانية. طبعا هو الطريقة طريقة سهلة بس شوية تحتاج تركيز. وبعد بالنهاية لا تنسون تدعمونا ب like او اشتراك، وعلق شو تريد اجيب لكم شرح اخر، بس علق لنا انا اجيب لك الشرح. ومع السلامة.